اليوم غادي نعاود لكم على car ولاد زيان سريع واتزم اللي ركبت فيه من نيوجيرسي لبوسطن. part 3 من رحلتي الى امريكا. تعادلنا مع البرازيل في ماتش كنا حنا فيه الواعرين، وهنا جيت نقوص على السنغال، وطبعا المهمة تمت بنجاح وخرجت فرحانة. وهنا غادي نعاود لكم على رحلتي الى بوسطن اللي كانت في car سريع واتزم ولاد زيان. كيف ما كتشوفوا ال car كراسام الشرقيين حالته ويامو وحالته حاله عليكم وعلى كيران ولاد زيان. من بعد طبعا غادي نخرج من هذا ال car العجيب وغادي نشد اوبر باش نتوجه المقر اقامتي في بوسطن. وكالعادة ما يحتاجش نقول لكم باني انا ما عنديش مع هادشي ديال المؤثرين، فغير قبلوا عليا. هنا كيف ما غادي تشوفوني بالزي الرسمي ديالي ديال السفر، وصلت لفين غادي نسكن، ونشوفكم في الفيديو الجديد. bye bye.